مرحبا أصدقائي. اليوم غنشوفوا واحد التصحيح ديال ليكزامان ماناجمنت اس 1 ديال البروف صديقي. دونك غنبداو مع بعضياتنا. دونك هنا قال لك on peut définir l'entreprise comme، donc يمكننا تعريف المقاولة على أنها unité légale. دونك l'entreprise هي واحد unité légale bien sûr. دونك المقاولة هي واحد الكيان قانوني، كاين واحد الاطار قانوني اللي كننظمها. دونك شاك انتربريز عندها واحد لو ستاتيو جوريديك. اما كتكون انتربريز تقدر تكون انتربريز انديفيدويال، انتربريز يعني صار انتربريز سوسيتي انونيم اكسيتيرا. دونك سي اون unité juridique. دونك l'entreprise voilà c'est une unité juridique. l'entreprise هي unité وحدة قانونية. personne physique. donc bien sûr حيت هنا قال لك on peut واش يمكن. donc bien sûr on peut définir l'entreprise comme personne physique. donc كاينين لي زونتربريز انديفيدويال يعني المقاولة الذاتية، يعني المقاول الذاتي هذيك سي اون بيرسون فيزيك. يعني كتكون المقاولة في سميت واحد الشخص، ما كتكونش سميتها انفو اكس ولا مغاوب تيليكوم، لا كتكون سميتها بسميت الشخص. يعني كيكون الممتلكات اللي كيملك الشخص هما يعني كيكون ما كاينش فرق ما بين الكابيتال ديال هذيك المقاولة وما بين الفلوس ديال هذاك السيد اللي كيملك ديك المقاولة. يعني المسؤولية كتكون غير محدودة. وهذوك لي زونتربريز بحال مثلا كتلقى نجار ولا ميكانيسيان ولا كتلقى شي واحد كيدير الالومنيوم، بحال واحد البيتيت انتربريز، واحد المقاولة صغيرة، وهو الباترون، هو مول الشي. دونك هو سي اون بيرسون فيزيك. دونك هنا يكون مقاول ذاتي لونتربريز انديفيدويال. دونك ما مفروضش عليه يدير واحد الكابيتال، ما مفروضش عليه يعني ما عندوش الشركة. دونك هذه سي اون انتربريز اللي كتكون عندها لو ستاتيو ديال بيرسون فيزيك، يعني سي اون انتربريز انديفيدويال. وكاينين لي زونتربريز اللي كتكون بيرسون مورال بحال صار بحال سوسيتي انونيم. دونك هذه بيرسون مورال. هاد بيرسون فيزيك هي واحد لونتربريز اللي انديفيدويال، يعني ما فيهاش الشركاء. دونك عندنا ا و بي. دونك بروديكتور uniquement de biens non marchands. non. l'entreprise هي اهم حاجه عند l'entreprise هي الربح، هي لو بروفي. دونك لي بيان نو مارشون هما هذوك لي بيان اللي كيكونوا غراتوي اولا اللي كيكون البري ديالهم قلب لو بشحال طلعوا علينا، يعني ما كنقربوش فيهم على الربح. ان بيان نو مارشون هو واحد لو بيان اللي كيتبرودويزا ا بوت نون ليكراتيف، بحال لي بيان اللي كتقدمهم الدوله اولا اللي كيقدموهم الجمعيات لي اسوسياسيون. دونك هذوك كيديروا دي بيان pour le public، يعني ماشي من اجل الربح. اما لونتربريز كدير لا برودكسيون pour le profit، pour vendre avec le profit، يعني كتقلب على لا رونطابيليتي. دونك ما كايناش. دونك on peut définir l'entreprise comme toute unité légale ou comme personne physique. هنا قال لك la structure réelle d'une organisation et la combinaison entre. دونك هنا عندنا la structure simple وعندنا la structure réelle. la structure simple هي اللي كتكون يعني في l'organigramme في هذيك la présentation كيكونوا لي سير جينيرالمون. la structure simple كتكون عندي واحد لونتربريز اللي هي صغيره ولي زاكتيفيتي ديالها قلال وما عندهاش غروند شوز، كتكون متخصصه في واحد السيرفيس واحد ولا في واحد البرودوي واحد. هذيك كتسمى ستركتور سامبل. هذيك ستركتور سامبل كتكون فورميل، عندها واحد لا فورم ستركتورال ولي غولاسيون فيها كيكونوا بشي شكل. دونك بالنسبه للستركتور ريال هي واحد ستركتور اللي هي كومبلكس، وهذيك الستركتور اللي هي كومبلكس كيكونوا فيها يعني دي فلو انفورميل، يعني كيكونوا فيها دي شوز اللي عندهم علاقه بالخدمه اللي كيفرض علينا اننا يكونوا عندي دي ريلاسيون انفورميل، يعني بور ليفيكاسيتي ديال لانفورماسيون اكسيتيرا.
Donc structure réelle هي واحد l'organisation هي la combinaison entre واحد design formel et des relations informelles. يعني كنديروا يعني كنجمعوا ما بين واحد structure formelle واحد design formel. يعني عندنا واحد l'organigramme représentatif على اللي حاطينه هذوك لي زانجينيور وحاطينه هذوك لي ماناجر، وعندنا دي غولاسيون انفورميل يعني علاقات غير رسميه داخل هذيك المقاوله على ارض الواقع اللي كتفرضهم علينا الظروف الاقتصاديه والظروف الاجتماعيه ديال المقاوله. دونك عندنا الستركتور ريال هي واحد لورغانيزاسيون اللي كدير ليا ما بين ديزاين فورميل و غولاسيون انفورميل. La conception de la structure. Donc, شنو هما لي زيليمون باش كنصاوب اون ستركتور؟ دونك اول حاجه لا ديفيزيون باش تكون لا ستركتور. اول حاجه الكونسيبسيون ديال ستركتور هي شناهي؟ دونك هي واحد لاطاش اللي كتكون على حساب هذيك لونتربريز كيفاش دايره. يعني مثلا واحد لونتربريز اللي صغيره وسامبل وكان عندها دي زاكتيفيتي قلال، دونك باش ندير لا ستركتور ديالها سي ساهل، يعني دغيا كندير لا ستركتور ديالها مي افيك يعني l'augmentation ديال لا طاي ديال لونتربريز و افيك لي زيشانج اللي كدير لونتربريز مع لونفيرونمون ديالها، كتولي هذيك لا ستركتور اللي درنا في الاول ماشي اوبيراسيونيل. دونك خصنا نديرو واحد، دونك هنا كيكون عندي واحد شونجمون دو ستركتور، ومني كتكون لونتربريز كبيره كتكون هذاك لا ستركتور باش انني ندير واحد لا ستركتور ونصاوب واحد لا ستركتور كيكون صعيب، كيكون بلي كومبلي، يعني كيكون بلي ديليكا. دونك لا كونسيبسيون ديال لا ستركتور راه سي ان اكزرسيس فاسيل اي ديليكا او ميم طون. دونك هو واحد العمليه اللي هي صعيبه وسهله في نفس الوقت. صعيبه الا كانت هذيك المقاوله عندها بزاف ديال لي فلو مع ليكسترن وعندها بزاف ديال لي زاكتيفيتي ولا طاي ديالها كبيره. سهله الا كانت هذيك لونتربريز صغيره بزاف ويعني وما عندهاش، وكاين غير مثلا واحد لونتربريز انديفيدويال كتكون من الباترون وربعه الخدامه. دونك هذه سي اون ستركتور اللي نقدر دغيا نصاوبها، ندير اون ستركتور سامبل وتكون دغيا ساهله باش نصاوبها. دونك لا كونسيبسيون ديال لا ستركتور هو واحد ليكزرسيس فاسيل اي ديليكا او ميم طون. قالك لي زورغان اوبيراسيونيل ديال اون ستركتور كوريسبون. دونك اشنو عندي دابا في لورغانيزاسيون ديال لونتربريز كاينين دي زورغان اوبيراسيونيل وكاينين دي زورغان فونكسيونيل. هاد لي زورغان اوبيراسيونيل هادو سو سون دي زورغان اللي ضروريين بور ليكسبلواتاسيون ديال لونتربريز. يعني الا مثلا شي سيرفيس من هاد لي سيرفيس من هاد لي زورغان اوبيراسيونيل ما خدمش، ما غتكونش عندي البرودكسيون، ما غتكونش عندي ليكسبلواتاسيون. لونتربريز il va pas fonctionner. بحال مثلا سيرفيس اشا، سيرفيس مثلا برودكسيون، سيرفيس فونت، ماغازان. دونك هادو ce sont des fonctions اللي هما principales des organes اللي هما opérationnels pour assurer la fonctionnalité de l'entreprise. D'abord هادوك les autres organes les ماشي opérationnels كيكونوا غير des organes اللي pour soutenir هاد كيكونوا كيمشيو ما كيكونوا غير auxiliaires pour soutenir هاد l'organe opérationnel. يعني بحال لوجيستيك، بحال ترونسبور، بحال الماركتينغ. بارفوا على حساب الماركتينغ يقدر يكون فونكسيون برينسيبال في دي زونتربريز ويقدر يكون اون فونكسيون مارجينال في دوطخ اونتربريز. كاينين مثلا دي زونتربريز اللي الماركتينغ فيهم يعني عنده اون فونكسيون مارجينال، سورتو ملي كتكون ديك لونتربريز عندها لو مونوبول. دونك هنا هادوك لي زورغان اللي ماشي اوبيراسيونيل كيكونوا مثلا كيديروا غير الكونترول والسوتيان. يعني مثلا الا ما جاش هذاك السيد اللي كيدير الكونترول جيستيون اولا مثلا الكونترول جيستيون حتى هي ولات اوبيراسيونيل، مثلا شي فونكسيون مثلا شي سيبور لوجيستيك، هذاك السيد مثلا اللي كنديرو اللي كيدير الكافيتيريا اللي كيصاوب القهيوه وداك الشيء اللي هذوك اللي كيكونوا مخدمينو كيدير الميناج ولا كيدير شي حاجه في لونتربريز بوغ اسيري لو بون فونكسيونمون ديال الطرافاي. هذاك السيد ماشي من لي زورغان اوبيراسيونيل.
يعني الا ما جاش واحد النهار ما غاديش توقف الخدمه. ولكن مثلا واحد لانجينيور في لا برودكسيون ولا واحد السيد في لاشا، الا ما جاش غيوقع مشكل في ستوك، يوقع مشكل في لاشين ديال البرودكسيون. دونك هادوك لي زورغان اوبيراسيونيل راهم دي زوبيراسيون فونكسيونيل، يعني عمليات عندهم علاقه بالاشتغال وبالعمل ديال المقاوله. دونك سو سون دي زوبيراسيون فونكسيونيل. هاد لي فونكسيون دو سوتيان هادو كيتسماو دي زورغان ماشي اوبيراسيونيل، يعني دي زورغان ديال السوتيان، دي زوبيراسيون سبيسيفيك بحال الكونساي، بحال مثلا واحد سيرفيس جوريديك اللي كيقدم دي كونساي جوريديك. دونك هادو سو سون دي زوبيراسيون سبيسيفيك. الا ما كانوش ما غاديش توقف لاكتيفيتي. دونك واخا مهمين ولكن ماشي هما لي زورغان اوبيراسيون، ماشي هما العمليين على ارض الواقع. دونك لي زوبيراسيون فونكسيونيل هما لي زورغان اوبيراسيونيل d'une structure correspond aux opérations fonctionnelles. يعني les organes opérationnels بحال fonction de production etc. هنا قال لك pour définir mode d'organisation les dirigeants managers se basent sur. دونك باش كنحدد الشكل ديال كيفاش منظمه واحد لونتربريز. دونك المسيرين واللي ماناجر اشنو كيديروا؟ اول حاجه باش انني كندير اون ستركتور، باش انني كندير واحد لورغانيزاسيون، اول حاجه هي لا ديفيزيون دو طرافاي. اول حاجه هي ديفيزيون دو طرافاي، هذه اول حاجه. ديفيزيون دو طرافاي ثاني حاجه كنشوف لو دوغري دو سنتراليزاسيون، اولا كندير ثاني حاجه كندير الكورديناسيون. دونك لا كورديناسيون. ثالث حاجه لو دوغري دو سنتراليزاسيون، le degré de centralisation. Donc le degré de centralisation, يعني واحد l'entreprise مثلا اللي كتكون une petite entreprise، مثلا la division de travail يعني انني كندير واحد division horizontale، وكندير واحد division اللي كتكون verticale. division verticale يعني كنفرق ما بين le centre, le sommet hiérarchique ou le centre stratégique ou le centre opérationnel ou la ligne hiérarchique اللي كتكون بيناتهم اللي كدير واحد لا ليزون ما بين le sommet stratégique ou ما بين le centre opérationnel. وكنفرق وكنحدد لي نيفو hiérarchique، يعني هذه لا ديريكسيون جينيرال، هذه لا ديريكسيون اللي تحت من لا ديريكسيون جينيرال، وتحت كيكونوا لي سيرفيس. هذه كتسمى لا ديفيرسيون فيرتيكال. ولا ديفيسيون اوريزونتال يعني كندير لا بارسوليزاسيون ديال الطرافاي. يعني مثلا كل سيرفيس كتلقى كل ريسبونسابل ولا كل اوفريي كتكون عنده لا سبيسياليزاسيون في واحد الحاجه. دونك هادو كاينين اللي هما سبيسياليزي كيفكروا، كاينين اللي هما سبيسياليزي كيطبقوا في داكشي اوبيراسيونيل، و ميم موديل هادوك اللي هما اوبيراسيونيل كيكونوا سبيسياليزي، كل واحد كي عنده اون تاش سبيسيفيك. دونك لا سبيسياليزاسيون. دونك هذه لا ديفيزيون دو طرافاي. ابري كندير لا كورديناسيون، ملي كنقسم الخدمه خاصني نخلق دي ليان باش ماشي كل سيرفيس كيكون كيخدم بوحدو ما عرفش لي سيرفيس اخرين شنو كيديروا. لا، خاص هاد لو سيستيم دونتربريز يكون كوردوني، يعني هذوك لي زورغان لي زيليمون ديال لو سيستيم انتربريز يكونوا اون انتراكسيون ما بيناتهم، كتكون عندي اون انتراكسيون ديناميك ما بين لي سيرفيس، يعني كتكون واحد التنسيق، واحد التناغم ما بين لي سيرفيس، كنسق ما بين لي سيرفيس، كل سيرفيس كينسق مع السيرفيس الاخر. وابري كنشوف لو دوغري دو سنتراليزاسيون، واش لو طرافاي إلي سنتراليزي، يعني كتلقى مثلا لو بي دي جي ولا لو ديريكتور هو اللي كيتحكم في كل شيء وشاد كل شيء، ولا لو طرافاي إلي ديسونتراليزي، يعني كيكون عندي مثلا واحد لا ستركتور ديفيزيونير، كاين عندي دي ديفيزيون، يعني لا ستركتور كتكون مقسمه لدي ديفيزيون،
مثلا عندي division 1 عندي division 1 عندي مثلا division 2 عندي مثلا division 3 كل ديفيزيون كتكون اوتونوم على يعني بوحدها وعندها لي سيرفيس ديالها دونك كيتسمى هنا ان بوفوار ديسونتراليزي يعني هذاك لو بي دي جي ولا لو ديريكتور جينيرال ما يمكنش يكونترولي كلشي هادو كتكون عندهم واحد ديليغاسيون دو بوفوار وعندهم واحد لوتونومي ولو بوفوار اللي كيكون سونتراليزي كتلقى ديما واحد شاد كلشي كيكون سونتراليزي يعني كلشي لي ديسيزيون كيرجعوا لهذاك اللي كيكون الشيف باترون دونك باش انني نحدد واحد المود دو سونتراليزاسيون كنشوف لا ديسونتراليزاسيون وكنشوف لا سونتراليزاسيون هادو بجوجهم كنجمعوهم في لو دوغري دو سونتراليزاسيون يعني من سونتراليزي حتى لديسونتراليزي وكنشوف لا سبيسياليزاسيون داخله في لا ديفيزيون دو ترافاي بيان سور داخله في لا ديفيزيون دو ترافاي donc la notion de finalité fait référence au but principal de l'entreprise. Ce but est donc la finalité هي الغاية اللي باغا توصل ليها l'entreprise يعني هذاك الهدف الأساسي والشامل ديال l'entreprise. هاد le but principal de l'entreprise il est général. علاش il est général يعني فيه مجموعة ديال الأهداف يعني كيكون يعني عنده بعد اقتصادي عنده بعد اجتماعي يعني اسبي سوسيال اسبي ايكونوميك وما كيكونش بريسي بحال مثلا الفيناليتي الغاية ديال لونتربريز هي انها دير واحد البروفي دونك سي ان بيت برينسيبال يعني انها تحقق الربح دونك هاد لو بيت برينسيبال سي جينيرال ما كنقولش ما عارفينش بشحال غادا الشيفر دافير بشحال البورسونتاج وامتى دونك هذا الفرق ما بين فيناليتي اوبجيكتيف هو ان الفيناليتي كتكون ان بوت برينسيبال يعني جينيرال اما لوبجيكتيف ما كيكونش جينيرال لوبجيكتيف كيكون شيفري يعني كيكون ميزوري بواحد الشيفر وكيكون طومبورير يعني عنده واحد الوقت مثلا الا قلت لك لوغمونطاسيون دو شيفر دافير l'augmentation de chiffre d'affaires c'est une finalité هذه غاية يعني هذا c'est un but principal de l'entreprise ولكن إلا قلت لك l'augmentation de chiffre d'affaires ديال 20 يعني ب 20% من هنا ل 6 mois هذا c'est un objectif ماشي finalité donc finalité هو واحد le but principal وما كيكونش يعني ما كيكونش spécifique ما كيكونش mesurable و temporaire يعني واحد الغاية كتكون continue مستمرة générale عند l'entreprise donc هاد le but كيكون général donc هاد le but كيكون général donc la finalité كاين مثلا une finalité économique assurer la pérennité de l'entreprise assurer le profit كاين هاد des finalités sociales يعني assurer l'épanouissement يعني ديال les salariés sociétal مثلا يعني respecter l'environnement devenir une entreprise citoyenne etc. donc هنا قالك la fixation des objectifs يعني تحديد الأهداف donc la fixation des objectifs كاين des facteurs objectifs وكاين des facteurs subjectifs la fixation يعني تحديد الأهداف يعني كاين عوامل موضوعية objectif هاد العوامل الموضوعية كاع لي زونتربريز toutes les entreprises عندهم هاد لي فاكتور اوبجيكتيف pour fixer les objectifs مثلا هاد لي فاكتور اوبجيكتيف يقدروا يكونوا ايكونوميك يعني فاكتور اوبجيكتيف بحال مثلا البروفي بحال assurer يعني la pérennité de l'entreprise répondre aux besoins des consommateurs هادو لي objectifs des facteurs objectifs كاع لي زونتربريز عندهم اولا مثلا social يعني assurer مثلا la participation des salariés aux décisions, respecter l'environnement, هادو des facteurs objectifs. وكاينين des facteurs subjectifs اللي كيدخلوا في la fixation des objectifs. هاد les facteurs subjectifs هما عوامل ذاتية عندهم علاقة مثلا بلا مونتاليتي ديال لي ديريجون العقلية ديال هادوك لي باترون العقلية ديال هادوك المسيرين يعني الكاريزما ديالهم والعقلية ديالهم
Donc la mentalité des dirigeants كتأثر في la fixation des objectifs. هذا facteur c'est un facteur كيتسمى subjectif. أولا مثلا la mentalité des salariés يعني la réaction des salariés كيفاش دايرين يعني les salariés كيفاش دايرين la qualification des salariés كيفاش دايرين في واحد l'entreprise. هذا c'est un objectif هذا c'est un objectif اللي هو subjectif. مثلا إلا قلت لك la culture générale de l'entreprise يعني l'aspect éthique et moral de l'entreprise. Donc la culture de l'entreprise c'est un objectif subjectif. Donc la fixation des objectifs repose sur des facteurs objectifs et subjectifs. La structure matricielle. Donc la structure matricielle كتجمع ليا ما بين la structure fonctionnelle و la structure divisionnelle. يعني كيكونوا عندي des divisions يعني كل division أو كل يعني par fonction ولا par région ولا par produit. وهنا كيكونوا عندي des projets projet 1 projet 2 projet 3. Donc chaque projet كتلقى فيه chef de projet وكتلقى فيه واحد le directeur اللي هو opérationnel اللي chef de division. Donc مثلا هنا عندي projet 1 مثلا مثلا projet 1 projet 1 كتلقاه هنا وهنا وهنا. projet 2 كتلقى فيه هاد الفونكسيون هاد الفونكسيون وهاد الفونكسيون. دونك هي كيكون عندي واحد الكومبينيزون ما بين لا ستركتور ديفيزيونيل وما بين لا ستركتور فونكسيونيل يعني كيكونوا كيتلاقاو بجوجهم في هاد لا ستركتور ماتريسيال. يعني هاد لا ستركتور ماتريسيال ملي كتكون مثلا واحد لونتربريز ديال لي طرافو بوبليك اللي كتخدم عندها بزاف ديال لي بروجي يعني كل مره كتلقى عندها 5 6 ديال لي بروجي. دونك كتكون الي ديفيزي لو طرافاي مثلا بار région A, région B, région C. وفي كل région donc كل projet مثلا كتلقى فيه plusieurs régions. اولا مثلا عندها fonction A, fonction B, fonction C يعني marketing, production, finance. donc كتلقى chef de projet A مسؤول على البروجي A. ولكن هذا chef de projet A il est toujours en communication مع الديريكتور commercial ومع الديريكتور production ومع الديريكتور financier. هادو كيكونوا بيرمانون. وهاد لي شيف دو بروجي كيبقاو كيتبدلوا على حساب لي بروجي. كل مره كنجيبو ان شيف دو بروجي اللي كيبقى قريب من البروجي وكيصيفط لي رابور لهاد لي ديريكتور اللي كيكونوا توجور ستابل. ملي كيسالي لو بروجي كيرجع لونتربريز السيرفيس اللي كان فيه وكان افيكتيو عاوتاني البروجي اخر اكسيتيرا. دونك لي زونتربريز اللي كيكون عندها بليزيور برودوي بليزيور بروجي كتخدم بهاد لا ستركتور ديفيزيونيل. دونك في نفس الوقت كتفرق الخدمه وفي نفس الوقت كتحيد هذوك لي زانكونفينيون ديال لا ماتريس فونكسيونيل يعني لا ماتريس فونكسيون هادي وكتحيد لي زانكونفينيون ديال لا ماتريس ديفيزيونيل. دونك هاد لا ستركتور ديال ماتريسيال يعني من لي كاركتيرستيك ديالها هي لا دواليتي دو كوموندمون. يعني كتلقى مثلا واحد لوفري في هاد البروجي يقدر ياخد كيتحكم فيه واحد الشيف دو بروجي وواحد لو ديريكتور بيرمانون. دونك لا سوبربوزيسيون دي ستركتور فونكسيونيل اي ديفيزيونيل يعني كنلقى التوفيق ما بين لا ستركتور ديفيزيونيل و فونكسيونيل. قالك ان سيستيم سو كاركتيريز بار دونك ان سيستيم دونك لو سيستيم دونتربريز. دونك شنو هما لي كاركتيرستيك ديال واحد السيستيم انتربريز؟ دونك سي ان سيستيم فيفون يعني لونتربريز كتخلق كتكبر وكتموت. سي ان سيستيم كوردوني يعني واحد السيستيم اللي فيه واحد التنسيق كاين واحد الكومونيكاسيون ما بين لي زيليمون لي زورغان ديالو. دونك لي زيليمون ديال هاد لو سيستيم كيكونوا اون انتراكسيون ديناميك وكل سيستيم عنده علاقه بلو سيستيم اخر. دونك
كل سيستم كل سيرفيس في لونتربريز كيعتمد على السيرفيس الاخر، وكاينه واحد لا كورديناسيون، واحد التنسيق ما بين هاد لي زيليمون اللي كيكونوا هاد لو سيستم ديال لونتربريز. وهاد السيستم اللي ريغولي، دونك هو كيتورغانيزا بواحد كيفونكسيوني بواحد لا ميثود، وكيتورغانيزا بواحد لا ميثود باش يرياليزي لي زوبجيكتيف ديالو. دونك هو واحد السيستم اللي هو فيناليزي، يعني ان سيستم اللي عنده ان بوت، يعني كاع هادوك لي زيليمون اللي كاينين في هذاك لو سيستم كيخدموا اونصومبل pour réaliser le but, l'objectif commun. Donc le système il est caractérisé par la dépendance de ces éléments. Les éléments qui trouvent le système qui tiennent de la بعضياتهم qui en coordination مع بعضياتهم كينسقوا مع بعضياتهم وكيخدموا. Donc مثلا système نخدمنا système d'entreprise. Donc service vente راه كيعتمد على service achat. Au service achat qui est de la production, service production qui est de la service financier. Donc les éléments qui connaissent le système entreprise qui est de la variation, donc la dépendance des éléments. Finalité, donc il est caractérisé par sa finalité. Donc un système عنده واحد الغاية. Donc le système d'entreprise عنده غاية. الغاية ديالو هو مثلا اللي خدينا لونتربريز، يعني لابروش سيستيميك دو لونتربريز، اللي خدينا لونتربريز كوم ان سيستيم الغايه ديالها هي الربح، هي مجموعه من لي فيناليتي والفونكسيونمون. دونك هاد السيستيم راه عنده واحد الطريقه ديال العمل وديال الاشتغال وديال التنظيم وواحد لا ستركتور باش كيرياليزي لي زوبجيكتيف ديالو. هنا قالك اون ديسيزيون استراتيجيك. دونك كندويو على الديسيزيون استراتيجيك وكندويو على الديسيزيون ادمينستراتيف ولا الديسيزيون اوبيراسيونيل. دونك لا ديسيزيون استراتيجيك هي واحد لا ديسيزيون اللي كتجي من عند لو سومي استراتيجيك. هذيك لو سومي استراتيجيك كتكون عنده واحد الفيزيون ا لون تيرم، يعني كيشوف لي زوريونطاسيون استراتيجيك دو لونتربريز ا لون تيرم. دونك كنديروا واحد استراتيجي، واحد لو بلان استراتيجيك وكناخذوا اون ديسيزيون، وهذيك لا ديسيزيون اللي كناخذوها، هذيك لا ديسيزيون اللي كناخذوها كتابليكا من طرف لو سونتر اوبيراسيونيل. يعني كيكونوا بزاف ديال لي ديسيزيون اوبيراسيونيل اللي كيكونوا كناتيجه على هاد لا ديسيزيون استراتيجيك. دونك فاش كيجي واحد الماناجر ولا واحد لو ديريجون كياخذ اون ديسيزيون استراتيجيك، كيجيو هذوك الناس اللي في لا لين هيرارشيك ولي ريسبونسابل اللي في السونتر اوبيراسيونيل كيديروا مجموعه ديال لي زاكسيون في واحد لو بلان داكسيون بور ابليكي هذيك لا ديسيزيون استراتيجيك. دونك اون ديسيزيون استراتيجيك كينتج عليها بليزيور ديسيزيون اوبيراسيونيل، دونك ميزامي كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الاكزامان هذا. الا كان شي خطا وبان لكم شي خطا دونك كنأسس سمح، الا كان داكشي صحيح كنتمنى لكم التوفيق. واللي عنده شي تساؤل او شي تدخل او لا يعني عنده شي يعني كيبان ليه بان شي ريبونس اخرى صحيحه يقدر يخلي لا ريبونس ديالو في كومونتير باش الناس يستافدوا. دونك تابوناو لاشين باش تستقبلوا المزيد من الفيديوهات، بارطاجيو مع لي زامي ديالكم باش يوصل اكبر عدد من الناس، وديروا جيم الفيديو. بالتوفيق والى اللقاء.